يلا يا مطلوب عجل علينا بالفرج، داير الافلاك وانت الولي ودرابها. طالت المدة علينا ولا جانا زور، 65 ليل وكاد حسابها. الردي يوم اعتذر قال ما جاني خبر، خلهم يكفون اللي تمزح بالها. العذبة كلهم فاجين بالظفر، شاغلين البن عدوا لهم فنجالها. عليك سوء. خص مهدي يوم هم تحير في السفر، والهنوف اللي درت به نفت خطابها. اي الهنوف اللي درت به نفت خطابها. ليلة الجمعة جرب آخره ساعة كدر، يوم سكت بي ثلاث مع ركابها. سكت الضلعان توي كما وصف البحر، والطريق من الولي قد تغلق بابها. طريق من الولي قد تغلق بابها، راكب اللي من حفيزه مشى وقت السحر، فوقه اللي ما يداري على خرابها. ياخذ اللفة عطاها 3 ملفر، وعوج البسم خطير على جوابها.